فيديو النهاردة هنتكلم فيه عن ال HDRI وازاي نستخدمها في إضاءة المشاهد الخارجية، وازاي نقدر نغير في اتجاه الشمس الموجودة في الصورة، وهنعرف كمان بعض المواقع اللي بنقدر اننا نحمل منها ال HDRI. تابعوا معايا الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك وشير. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية لازم نعرف ايه هي ال HDRI. ال HDRI عبارة عن صور بانوراما بزاوية 360 درجة، تم التقاطها بكاميرات احترافية جدا لأماكن حقيقية زي ما احنا شايفين في العرض اللي قدامنا ده بالظبط. والصور دي بتبقى متوفرة عندنا في جميع الأوقات، يعني ممكن تبقى نهارية، ممكن تبقى ليلية، ممكن تبقى ساعة غروب. زي ما احنا شايفين كده الصورة دي تم التقاطها في وقت كان السماء فيها غيوم. الصورة دي برضو وفي كمان الصورة دي صورة نهارية، السماء فيها تعتبر شبه صافية وكمية سحب بسيطة جدا. وفي بقى كمان صور ليلية شوية، دي برضو ساعات بتنفعنا في اللقطات الليلية زي الصورة دي كده كمان. طيب ال HDRI بتبقى متوفرة عندنا بتو اكستنشن. عندي الاكستنشن HDR او EXR. طيب دلوقتي عايزين نعرف احنا هنضيف ازاي ال HDRI للمشهد اللي قدامنا ده علشان نعمل اضاءة ليه. في البداية خلونا نعمل ريندر كده، هنلاقي ان المشهد مفيهوش اي نسبة اضاءة، وبالتالي الريندر طالع لونه اسود. تمام؟ طيب علشان اضيف ال HDRI انا بحتاج يكون عندي نوع من انواع الاضاءة بتاعة الفيري لايت، وهي الدوم. والدوم دي هي بتبقى عبارة عن بيئة محيطة بالمشهد بتاعي بربط بيها الصورة ال HDRI. هندخل بقى دلوقتي على علامة اللايت ونختارها تكون فيري، واختار فيري لايت ونختار دوم، ونيجي على المشهد هنا في اي مكان هضغط ليفت كليك، هلاقي الدوم بتاعتي خلاص بقت موجودة. ودي البارامترز بتاعتها. خلونا نعمل ريندر كده ونشوف شكل المشهد هيبقى عامل ازاي بعد ما ضفنا الفيري دوم. دي الفيري دوم، بدأ يبقى فيه إضاءة شوية للمشهد. من خلال المالتيبلاير بقدر ان انا ازود الإضاءة، ممكن مثلا نخليها 5، هنلاقيها زادت، نخليها 10. تمام، لكن انا هرجعها 1 زي ما هي لحد ما نضيف ال HDRI ونشوف هنتعامل ازاي مع الإضاءة بتاعة المشهد. طيب عشان اضيف ال HDRI نخلي بقى الانتر اكتف ريندر مفتوح كده، عشان نضيف ال HDRI بننزل هنا في البارامترز عند علامة الماب، بنضغط نو ماب، نختار فيري بيت ماب، وببتدي اختار نوع ال HDRI اللي انا عايزه استخدمه. احنا هنستخدم مثلا دي عشان الشمس فيها واضحة شوية، فانا بختارها وبضغط اوبن. كده المفروض ان ال HDRI اتضافت، بدليل زي ما احنا ملاحظين كده في الانتر اكتف ريندر ان المشهد اتغير، الخلفية بتاعت المشهد الخارجي بتاعي بدأ يبقى فيها الصورة ال HDRI بتاعتي، لكن مضلمة شوية مش زي ما شفناها في الصورة. وعلشان نعالج الحكاية دي، هل أنا أقدر إن أنا لو زودت الضم مثلا ل10 زي ما كنت عاملاها، لكن أنا هرجعها ل1 تاني مؤقتا لحد ما نشوف ازاي نقدر برضو نزود الإضاءة من ملف ال HDRI. هندخل بقى بعد كده على الماتيريال، هناخد المابة بتاعة ال HDRI نعمل لها كده دراج للماتيريال وتكون انستنس ونضغط اوكي.
نكبرها بقى شويه كده. لو ضغطنا عليها هتظهر البارامترز بتاعتها. اول حاجه لازم نعملها ومهمه جدا ان احنا نختار ان المابنج تايب بتاعتي تكون سفيريكال، بما اني هربطها بالضم يبقى لازم التايب بتاعها يكون سفيريكال. طيب دلوقتي احنا ملاحظين ان المابة قدامنا الاضاءة فيها طبيعية جدا وقوية، ما هيش ضعيفة زي ما هي ظاهرة هنا معايا في المشهد الخارجي. طيب يا ترى نقدر نزود الاضاءة بتاعتها ازاي؟ بنقدر ان احنا نزود الاوفرال مالت او ريندر مالت. يعني انا بشوف ان النتيجة اللي بتاعت الاتنين واحدة. يعني مثلا لو انا خليت دي 10 هلاقي هنا الاضاءة زادت شوية. لو رجعتها واحد تاني وزودت الريندر مالت ال10 برضو هنلاقي ان الاضاءة برضو زادت بنفس النسبة اللي كانت موجودة هنا، لكن مع الفرق بس ان الصورة هنا فضلت زي ما هي. يعني لو قررت تاني اللي انا عملته، لو انا غيرت بلاقي ان الصورة هنا بس لونها فاتح، انما هي نفس نسبة الاضاءة هي. تمام. انا بصراحة بحب ازود من الريندر مالت. تمام. ممكن مثلا نخليها كمان ل20 مثلا. طبعا الصورة دي من السماء فيها صافية والشمس كانت واضحة زي ما احنا شايفين، فالإضاءة بتاعت الشمس جت على المشهد شكلها كويس، والشادو بتاعها بالصدفة مكان الشمس طلع مظبوط. لكن برضو هنعرف دلوقتي ازاي نقدر نغير برضو في اتجاه الشمس. لو احنا مثلا استخدمنا HDRI وما طلعتش فيها اتجاه الشمس مظبوط زي الصورة دي، عندي طريقتين اقدر اني احرك بيها الشمس في الصورة ال HDRI. اول طريقة من البارامترز بتاعت المابة عن طريق الهوريزونتال روتيشن. لو انا حركت كده لازم نتحرك بالراحة عشان نعرف هي بتتحرك في انهي اتجاه بالظبط. لما انا زودت الشادو بتاعي كبر زي ما احنا شايفين، اذا الشمس بتتحرك في الاتجاه ده. لو انا زودت تاني زي ما احنا شايفين كده اتجاه الشمس اتغير تماما. طب لو انا كنت قللت، هي اصلا كانت 0، لو انا قللت عن الزيرو ناقص 10 مثلا، يبقى انا كده لفيت في الاتجاه العكسي والشادو بتاعي بدأ ان هو يقل. فاحنا بنقدر من خلال الهوريزونتال روتيشن ان احنا نظبط اتجاه الشمس بحيث يديني شكل كويس للإضاءة والشادو بتاعي على المبنى الخارجي. طيب انا هرجعه 0 تاني ونشوف هنقدر نغير تاني منين اتجاه الشمس. هنطفي بقى الماتيريال وهنيجي هنا على الضم. المفروض ان احنا ال HDRI احنا ربطناها بالضم. طيب معنى ذلك ان انا لما اعمل روتيت للضم المفروض ان ال HDRI تلف معايا. تعالوا كده نجرب. لو انا عملت روتيت للضم كده مفيش حاجة اتغيرت. طب تعالوا نحركها كمان روتيت تاني، برضو مفيش حاجة اتغيرت. طب تعالوا نعمل كنترول زد ونرجع الضم زي ما كانت. ليه لما بعمل روتيت للضم الصورة HDRI مش بتلف معايا؟ لان لازم اعمل خطوة من خلال البارامترز بتاعت الفيري لايت قبل ما اعمل الحركة دي. الخطوة دي من خلال قائمة دوم لايت اعمل تشيك على لوك تكستشر تو ايكون. التشيك ده معناه ان انا بعمل لوك للمابة بتاعتي بتاعت ال HDRI مع الضم، بحيث ان انا لما اجي احرك الضم بتاعتي ال HDRI هي كمان تتحرك معايا. طب تعالوا كده نشوف بعد ما عملنا تشيك على اللوك ده لما نيجي نعمل بقى روتيت لل HDRI ايه اللي هيحصل. لو انا بقى حركت كده شايفين الظل بدأ يصغر.
تمام. لو حركت كده كمان، طب لو حركت في الاتجاه العكسي، نفس النتيجة اللي حصلنا عليها من البارامترز بتاعة الماتيريال. هنا الشمس راحت في اتجاه تاني خالص، في الاتجاه بتاع الواجهة اللي من الجنب دي. تمام. زي ما احنا شايفين كده بنقدر ان احنا نتحكم في اتجاه الشمس. طبعا الصورة اللي قدامنا دي محتاجة ان لسه الاضاءة بتاعتها شدتها تزيد، فاحنا بنيجي هنا كده، وممكن برضو ان احنا نزود 20 دي، نخليها مثلا 30. هنلاقي ان الاضاءة فعلا زادت. وممكن كمان ان احنا نزود من هنا مثلا ال1 دي، ممكن نخليها 1.2 مثلا. نخلي بالنا واحنا بنزود هنا في الضوء ان احنا ما نزودش كتير، بحيث ان ما تبقاش الاضاءة بتاعة الشمس فيها بيرن. ممكن نخليها 1.5. طلعت كتير شوية. 1.3. اعتقد ال 1.3 هنا كده مظبوطة. تمام. احنا كده بقى عرفنا ان احنا ازاي نحط ال HDRI وازاي نقدر نظبط اضاءة الشمس. في بقى بعض المواقع بتوفر ال HDRI دي. في موقع اسمه HDR Maps. بندخل هنا مثلا على الجزء الفري، هنلاقي هنا عندنا فري HDRI Map. موجود عندنا 125 واحدة HDRI، أظن يعني كويسة جدا. بنبتدي إن احنا بقى نختار من هنا اللي احنا عايزينه. مثلا واحدة زي دي كده بنضغط عليها، هنلاقيه هيطلع لنا زي ما احنا شايفين كده العرض التقديمي ده للصورة، بيوضح لك الصورة شكلها ايه، والشمس فيها ظاهرة اهي كويس. لما نحب نحمل ال HDRI دي بنضغط على اد تو كارت، لكن في البداية لازم نكون عاملين ساين اب ونكون عاملين لوج ان على الموقع ده قبل ما نعمل منه داونلود. هنضغط على اد تو كارت. تمام. ونقفلها. هنروح هنا عند العلامة دي، هنلاقي نضاف هنا كلمة واحد، هنضغط عليها. هنلاقي ان هو فعلا ضاف لنا ال HDRI اللي احنا اخترناها. طيب منين هنعمل داونلود؟ هنضغط هنا proceed to check out، وبعدين هنعمل تشيك هنا، وهننزل هنا تحت ونضغط place order. هنبص نلاقيه طلع لنا خلاص اللينك اللي احنا نقدر ان احنا نحمل بيه ال HDRI بتاعتنا. تمام. في كمان موقع تاني، الموقع ده اللي هو بوليجون، كنا اتكلمنا عنه قبل كده لما شرحنا الفيديو بتاع البي بي ار ماتيريال. الموقع ده برضو بيقدم لنا HDRI. لو ضغطنا عليها كده هنلاقي عندنا HDRI اهي، وبرضو في جزء منه فري، بس هنا الفري 6 بس. يعني الموقع اللي فات كان فيه 125 واحدة فري، هنا انا عندي 6 بس. دي برضو كويسة جدا. دي بقى بنضغط بنعمل عليها داونلود عادي جدا. بنضغط مثلا كده، انا كنت عاملها داونلود قبل كده اهو. بنضغط مثلا فري داونلود، بنختار الريزوليوشن بتاعها 1K ولا 2K، طبعا هنختارها 4K. تمام. وبنضغط هنا الفري داونلود. الموقع الثالث كنا اتكلمنا عنه قبل كده برضو، اللي هو البولي هافن. بنضغط هنا على اسيست، هتظهر معانا ال HDRI ونضغط عليها، وبنقدر ان احنا نحمل اي HDRI احنا عايزينها. برضو بنضغط هنا كده،
تمام. هتطلع لنا الصورة قدامنا اهي. بنضغط هنا بنحدد احنا عايزينها EXR ولا HDR، وعايزينها برضو 4K ولا 8K. تمام. بنبتدي ان احنا نختار وبنضغط داونلود وبيحملها لنا عادي. هتلاقوا لينكات المواقع دي ان شاء الله في الديسكريبشن. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، ما تنسوش تعملوا له لايك وشير.